الصاحب اللي خوته ترفع الراس عقال به الراس مرفوع. ترى الخوي الصدق من طاب طاريه له وقفة جعل الخلايق فداها. وإن كان تبغي زبدة الهرج يا هي هي كلمتين ومن بغاها لقاها. من يبكي لحزنك تحذر تبكي، ما كل عين تبكي اللي بكاها. ومن حاول ينرفزك لا تلتفت فيه، أهل الحسد والحقد هذا دواها. واطرد ورا مرضات رب تلبيه، أما البشر حذراك تطرد وراها. واللي تجمل فيك لابد توفيه، لو به جمايل ما يوفى جزاها. يا صادق الخوة يا نبع الأخلاق، فيك الصفات النادرات الحشيمة. يوم الولي وزع على الناس الأرزاق، الله وهبني معرفتك الكريمة.